الآن على الصورة الكاملة، فسوف نكتشف كل شيء. العد التنازلي قد بدأ. تقدم لكم قناة أنيماتريك للأنيميشن القصة الكاملة لفيونا وكيك. الحلقة الأولى لم تكن بذلك الشيء المهم تبدأ الحلقة الأولى ونحن نرى فيونا وكيك وهم يلاحقون فأرا على شكل حافلة لأنه خطف بعضا من البشر. بعدها نرى كيك وهو ينقذ أولئك الأشخاص. بعدها نرى فيونا التي تهاجم على الفأر وبالفعل تستطيع إيقافه. بعدها نرى الفأر ويتجه نحو فيونا لكنه يفقد توازنه ويسقط فيونا من أعلى البرج ويسقطون في المسبح. بعدها يخرج الفأر من المسبح محاولا مهاجمة فيونا، لكن في لحظة نرى ضوءا مشع يهاجم الفأر مما يجعله يتجمد وينقذ فيونا، والذي يتضح لنا أنه أمير الجليد وهو ينتظر عصفورا من الجليد يشبه كانتر. بعدها يقوم هذا الأخير بعرض على فيونا أن تنضم إليه وتشاركه في مغامرته. بعدها نرى في ملامح فيونا احمرار. الآن عرفت لماذا السلسلة للبالغين. بعدها تخبر فيونا أن يقول لها من يكون هو، لكن بعدها أمير الجليد يبدأ بإصدار صوت يشبه المنبه من فمه. بعدها نرى فيونا تستيقظ من النوم ويتضح لنا أن كل ما يحدث كان مجرد حلم من خيال فيونا، وأن الصوت الذي كان يصدره أمير الجليد كان منبها يشبه بيمو. بعدها ينتقل بنا المشهد نرى مقدمة الحلقة التي توضح لنا أن فيونا قد عملت في عدة أعمال من شرطية وخادمة وغيرها من الأعمال. وبعدها نرى فيونا وهي تتكلم على الهاتف، ومن خلال هذه المحادثة اكتشفنا أنها كانت مع علاقة مع أمير النار. ينتقل بنا المشهد في المدينة ونرى أمير العلكة، وأيضا فيونا هي مع مارشيلين. وبعدها نراها وهي تلعب معه ألعاب الفيديو. وهنا تنتهي مقدمة الحلقة. نكمل أحداث الحلقة ونرى فيونا وهي تستيقظ على الفراش مع الساعة 7:40 مما يعني أنها فوتت دوام المدرسة كما أفعل أنا دوما. المهم تبدأ في التبديل بين القنوات التلفاز وتعود إلى الفراش، لكن نرى أن الساعة قد تغيرت وصارت 7:30 سبحان الله. المهم نراها وهي تنهض من على الفراش ونرى كيك وهو يسبح في أحلامه. بعدها تخبره فيونا هل كان حلمه حلما غريب، وتخبره عن حلمها الجميل، وهذه المرة الثالثة على التوالي التي تحلم بها بهذا الحلم الغريب. بعدها نرى شيئا مريب في كيك كونها أن أذنيها باردة، وأيضا تسمع أصواتا غريبة تناديها من ناحية الثلاجة على شكل شعاع أزرق، لكن يستمر كيك في أفعاله الغريبة مما يجعل فيونا تضطر إلى أخذه إلى الطبيب البيطري. بعدها نرى فيونا تعمل ويتضح لنا أن عملها عبارة عن مرشدة حافلات، ويتضح لنا سبق وأن فيونا قد تم طردها من عملها بسبب الشكاوي تجاهها وأيضا تصرفاتها الكيك الغريبة على الأشياء المجمدة. وفي وقت آخر في الحلقة تلتقي فيونا بشخصية جديدة تدعى هانتر، وهي بستانية تعمل في البستان وتهتم بالزهور والنباتات. بعدها تأخذها هذه الشخصية إلى أليس أو النسخة المعكوسة من أميرة الفضاء الواعر، وهو البيطري الذي تحدثنا عليه قبل قليل. المهم يوافق البيطري على الكشف عن الكيك، لكن في المقابل يطلب من فيونا أن تعطيه الحلوى التي قام أمير العلكة بإعطائها إياها. الحلقة لم تكن بذلك الشيء المهم، كانت تعريفا خفيفا للبرنامج، وعرفنا كيف تمر حياة فيونا. هناك كثير من الأشياء الغريبة والمريبة في هذه الحلقة والتي سوف يتم الإجابة عليها في الحلقات القادمة. المهم نعود لأحداث الحلقة، ويبدأ أليس بإخبار فيونا بأنه يستطيع التكلم بلغة الحيوانات ويستطيع مساعدتها. بعدها يبدأ في فحص الكيك. بعدها يقوم بإخراج كيس بلاستيكي مكتوب عليه كاتناب. بعدها يبدأ بعمل حركات غريبة. بعدها يبدأ كيك برؤية هلوسات وصوت يناديه مما يجعله كيك يهرب من فيونا ويتجه إلى ذلك الشعاع. بعدها نكتشف أن ذلك الشعاع يصدر من علبة آيس كريم. بعدها نرى كيك يقفز داخل تلك العربة ويختفي، وهنا تنتهي الحلقة الأولى. تبدأ الحلقة والتي سوف نفهم منها الكثير. تركز الحلقة الأولى حول سايمون باتريكوف، ونرى العالم كيف تحول بعد أحداث الحرب الأخيرة ضد غولب. تبدأ الحلقة ونحن نرى سايمون ومارسيلين يهربون من وحش التي تشبه الزومبي، ويتضح لنا أنها هذه الأحداث هي أحداث عندما كان سايمون ومارسيلين معا بعد حرب الفطر العظيمة. وكذلك نرى سايمون وهي تمنع سايمون من ارتداء التاج حتى لا يفقد عقله مجددا. يرتاح الاثنين داخل أنبوب مجارير، وينتهي المشهد. ينتقل
ينتقل بنا المشهد ونرى سايمون وهو يستيقظ على نظاراته صدمة، ويبدأ سايمون بعمل روتينه اليومي، ويتضح لنا أن سايمون يعيش داخل جراج تحت عنوان رجل عادي من القرن العشرين، ويبدو لنا أن سايمون هو الشخص الوحيد حاليا بأنه في عالم يشبه المستقبل. يسأله بعض الأشخاص إن كان يمتلك أشياء من القرن العشرين. بعدها تبدأ فتاة صغيرة ترتدي ثيابا فين ذكرتني بالدب الذي كان يريد أن يصبح مثل فين. المهم تستمر هذه الأخيرة بإخبار سايمون عن كونه توقف عن كتابة قصصه في ونوكيك، ويخبرها سايمون عن كون شخصيته القديمة أو ملك الجليد هو من كتب تلك القصص وليس هو. بعدها يبدأ سايمون بإخراج كتب قديمة، لكن تستمر الفتاة في مضايقته، مما يجعل سايمون يأخذ الكتاب ويرميه في القمامة، ثم يقوم بإغلاق المتجر، ثم يدخل إلى أحد الغرف الداخلية التي تحتوي على الكثير من الأشياء المألوفة مثل تمثال غولب الكائن الكوني الذي نعرفه من الحلقة الأخيرة، بجانبه نسخة من الإنكايردين لكنه لا يشبه تماما. بعدها نرى خلف سايمون يدين تخرجان من قفص موضوع عليه ستارة، وتشير بأن كل ما يفعله سايمون خطأ. ينتقل بنا المشهد إلى مملكة العلكة، حيث نرى سايمون وهو في حانة يطلب شرابه المعتاد، وبعدها يدفع سايمون ثمن الحساب. فجأة يبدأ في تأمل صورة بيتي التي وقعت من المحفظة. بعدها يخبره فتى حانة بأن يجب عليه التحدث عن نفسه ويجب أن يتفاخر بنفسه، بفضله تم إنقاذ العالم بأسره. وهذا الكلام يجعل سايمون منزعجا لأنه قد تم إنقاذ حياة العالم على حساب خطيبته بيتي. لكن تنتهبط يد آلية على كتف سايمون، ويتضح لنا أنه فين وهو كبير، وأيضا نرى وشما على صدره، وهذا الوشم هو الذي رأيناه في أحد الحلقات من سلسلة أراضي بعيد. يبدأ هذا الأخير في التخفيف عن سايمون، ولكن سايمون يخبره بأنه يشتاق إلى جيك، وانضم إلى الطاولة أحد أبناء جيك. وبعدها وأخيرا يعبر سايمون عما بداخله، ويقول بأنه لم يكن فخورا بما كان يفعله بشخصية ملك الجليد، وبأنه ليس ملك الجليد الآن، ولم يعد كتابة عن فيونا وكيك، فهو مجرد كائن عادي الآن. ويعبر عن كونه اشتاق ليكون ملك الجليد، ويحاول فين إخباره أن كل يوم هو غد جديد، ويخبره سايمون أن كل يوم هو نفس اليوم بالنسبة إليه. يقترح فين على سايمون أن يشاركه في مغامراته، لكن أول مغامرة كان سايمون على وشك أن يموت، مما جعل فين يخفف خطورة قليلا بأن يدخل هو وسايمون داخل الغابة وهم معصوبان الأعين. يبدأ هذان الأخيران بنصب مخيم للمبيت. يطلب فين من سايمون أن يذهب للنهر ليصطاد بعضا من السمك، لكن عن طريق الخطأ يوقظ وحشا في البحيرة، لكن يتدخل فين في الوقت المناسب وينقذ سايمون. وأيضا نرى لما هذه السلسلة للبالغين. المهم يبدأ في تناول الطعام، ويبدأ سايمون بالتحدث عن كيفية يمضي معظم أيامه في البحث عن الأمور القديمة والتي كان يستعملها الإنسان يوميا، ويبدأ في التحدث عن رحلة آثار وأن بيتي كانت معه، وهذا مما يجعل سايمون يتذكرها ويعيد إليه حزنه مجددا. لكن فين يحاول إزالة حزنه بالطلب منه بجمع المزيد من الحطب لكي لا تنطفئ النار، لكن أثناء جمع سايمون الخشب ونرى هناك شيء يتربص بسايمون، ويتضح بعدها أنه دب، ويخرج كل من فين وسايمون بجروح خطيرة. بعدها يخبره فين بأن يتبع النهر بأنه سوف يرجعه إلى المكان الذي انطلق منه. على أي حال يشكر سايمون فين على كل شيء، ويفترقان هذه الأخير. وأثناء عودة سايمون إلى المنزل يرى شخصا كبيرا في السن يساعد طفلا صغير، مما يعيد إليه بعض الذكريات من مارسيلين. يقرر هذا الأخير الاتصال بها بحكم أنها أكثر شخص قضى معه وقتا وربما قد تفهمه ويتصل بها، ونرى بأنها كانت تضع وشما مشتركا مع أميرة العلكة، ويضايقان صانع الأوشام، وتضطر مارسيلين إلى قطع الخط. ويتضح لنا أن هذه المدينة هي عبارة عن مدينة مستقبلية لكنها مبنية في السماء فوق أرض وبأن سايمون يعمل هناك في عرض آثار قديمة. بعدها عودة سايمون إلى منزله يكشف لنا وأخيرا ما كان تحت الستار تشوز جوز، لكن النسخة الشريرة التي تحولت في سلسلة أراضي بعيدة. وبعدها يواصل أسلاكا بتشوز جوز وصورة بيتي التي وقعت في الحانة، ويقوم بطقوس أمام التمثال غولب، لكن يحدث شيء غريب ويفسد استدعاء، فيسرع سايمون في تنفيذ الطقوس وظن أن الأمر قد فشل. وبشكل غريب تفتح بوابة خلف رأس سايمون وتخرج كيك، وتنتهي الحلقة مع ظهور المكان الذي يتواجد فيه بريزمو غرفة الوقت مع ظهور ريموت التحكم وهو يضيء باللون الأحمر.
تبدأ الحلقة الثالثة بظهور ليفين وجيك وهم يأخذان هذه البيضة، ويتضح لنا أنها ليست بيضة عادية بل مخلوق حي يشبه البيضة، لكنه يعثر طريقهما ضد ديك. لكن فين يرتدي بدلة جيك ويهاجمه ويقوم بقطع رأس هذا الوحش، ويتضح لنا أن كل هذه ليست في الوقت الحالي، مما يعني أن هذه الأحداث حدثت بعد موت جيك. أن بريزمو يعيد مشاهدة مغامرات فين وجيك، لكن أثناء مشاهدته لها يصدر صوت من الريموت والذي يظهر في نهاية الحلقة الثانية، لكن بريزمو يتجاهل الأمر ويقوم برفع الصوت. المهم دعنا من كل هذا نعود إلى فيونا ونكمل أحداث الحلقة الأولى عندما هربت كيك من فيونا واتجهت نحو العربة واختفت لتستمر فيونا في البحث عنها، لكن بدون أي جدوى، كأنها اختفت ولم يعد إليها أي أثر. بعدها ينتقل بين المشهد ونرى سايمون وهو مع كيك، فكيك انتقلت بطريقة ما إلى بعد سايمون. بعدها يحضر سايمون طوق لكي يفهم ما تقوله كيك، لكن كيك تستمر في الصراخ باسم فيونا، مما يجعل سايمون متفاجئ ويعرف أن فيونا وكيك حقيقيون، ولكنه لا يعرف كيف وصلت كيك إلى هنا. بعدها تقول كيك بأنها سمعت أغنية واتجهت نحوها حتى وجدت نفسها في هذا المكان، لكن سايمون يبدأ بالصراخ كيف لكيك أن تعرف هذه الأغنية. بعدها تخاف كيك منه وتبدأ كيك في الهروب من سايمون وتدمير المنزل. يعود تلك الدبة أقصد تلك الفتاة إلى المنزل سايمون لأخذ الكتاب الخاص بها، لتفاجأ بخروج كيك أمامها، لكنها تخرج من المدينة وتبحث عن فيونا وتعثر على شخص يشبه فيونا لتتبين بأنه مسخ في النهاية. وما ازداد الأمر غرابة هو ظهور والدة فين أو نسخة من والدة فين، وتسأل كيك إذ كانت ضائعة، لتقرر كيك القفز من أعلى المدينة المستقبلية وتنزل إلى أرض أو. أثناء سقوطها ترى مملكة الحلوى وتنظر إلى الجهة الأخرى وترى مملكة الجليد، وأخيرا تسقط في الغابة. وسألني أحدهم لماذا لم تمت بحكم أنها سقطت من ذلك الارتفاع. سوف أقول لك، الكاتب عاوز كده. بعدها تخبئ في أحد الأشجار المجوفة حتى الصباح، وعندما تستيقظ تكون جائعة وترى ذلك السنجاب الذي يطير وهو يجر عربة التفاح، ونحن نعرف أن ذلك التفاح ملعون. بعدها تهاجمه كيك بحكم أنها تتبع غريزتها. بعدها المهم يقطع قطع عشاءها ذلك نسخته من ملك الجليد وهو يتجه نحو مملكة الجليد. بعدها يقنع ذلك السنجاب كيك بأكل ذلك التفاح، مما يجعل جسمها يتقلص، لكن يخبرها السنجاب إذ جاءت معه سوف يعطيها فاكهة أخرى تعيدها إلى جسمها الطبيعي. ينتقل بين المشهد ونرى فيونا وهي رفقة أليس ومارشلي، وهم لا تزال تبحث عن كيك وتخبرهم بما حدث لكيك ليقومان بالسخرية منها، لكن يخبرها أليس لما لا تبحث فيونا عن هذه البوابة التي دخلتها كيك. لنعود إلى كيك ونرى ذلك السنجاب وهو محاصر من تلك الحيوانات التي كانت تحبسه في الشجرة بعدما حرره فين، لكن يتدخل كيك لتنقذه ويكملان طريقهما ويذهبا إلى السوق الذي يبيع فيه كل شيء سحري وغير سحري. وتبدأ كيك بالتذوق الفراولة، مما يجعل جسمها أضخم زيادة عن اللزوم، وبعد أن جربت العديد من الفواكه أخيرا تعود إلى حجمها الطبيعي. بعدها ترحل كيك بسرعة وهي تريد الذهاب إلى مملكة الجليد. بعدها نعود بين المشهد إلى سايمون الذي يحاول إنعاش تشوزغوز ليعيد تلك الطقوس، ويخبره تشوزغوز بأن كيك جاءت إلى هذا العالم كونه عندما كان يقوم بالطقوس كان يفكر في فيونا وكيك. في هذه اللحظة قبل أولئك الفرسان قابلت كيك أولئك الفرسان الذين كانوا في تلك المتاهة مع فين وجيك، لكن كيك تقوم بتدمير السوق وهي تغني مما يجعل الجميع غاضبين عليها. بالعودة إلى فيونا التي لا تزال تبحث عن كيك وتقابل غاري الذي يتدرب عن مكون جديد للحلوى. بعدها نرى سايمون وهو يعيد الطقوس مجددا، وهذه المرة تظهر بوابة بجانب فيونا وتدخلها فيونا، وأخيرا تنتقل فيونا إلى عند سايمون بنفس الطريقة التي انتقلت بها كيك. لكن أول شيء يفعله سايمون عند لقائها هو بأنها ليست حقيقية ويحاول إنكار بأنها ليست أمامه، لكن فيونا تتجاهل وتخرج إلى الخارج وتقابل فتاة قصص المصورة التي تساعدها في إيجاد كيك باستخدام هذه المركبة. في النهاية يجدان كيك وتتفاجأ فيونا كون كيك تستطيع الكلام وبعدها فيونا تحرر كيك وتضرب الجميع، لكنهم يختفيان بنفس الطريقة التي كان يستدعي بها بريزمو فين وجيك. وتنتهي الحلقة الثالثة. الحلقة الرابعة ونحن نرى مكان متطور للغاية، لكن بعدها نرى ولأول مرة شخصية جديدة ونعرف بأنه يمكنه تغيير شكله، وهو يطارد هذا الشخص المعروف بإم سبرايت، لكنه يتحول إلى وحش يشبه وحش الناري ويخبره أنه لن يذهب معه إلى أي مكان، لكن الرجل الأحمر يتمكن من حبسه بداخل هذه البيضة الزجاجية، ويبدو لنا بأنه يقوم بتجميعهم. يتضح لنا بعد قليل بأن هذا الشخص قائد جوائز. بعدها تظهر شاشة أمامه وهي تحمل صورة
للوحش الذي قام بحبسه بعد قليل. بعدها يبدأ بالتبديل بين الشاشات ليظهر لنا والد فين ويبدو لنا أنه مطلوب للعدالة. بعدها نرى بريزمو كذلك في لوحة المطلوبون ويقرر بأنه سوف يقود هدفه التالي. ينتقل إلى بريزمو وهو في غرفة الوقت. بعدها يظهر بريزمو وهو مع الشخص الذي يحقق له أمنياته، لكن يظهر مشهد يتواجد فيه تري ترانكس وهي تهرب من أميرة العلكة بعدما سرقت بعض المال، وينتهي المشهد بظهور أميرة العلكة وخلفها جول. بعدها وأخيرا يظهر بريزمو على الزر الأحمر. يظهر له بأن هذا المشهد الذي ظهر بعد قليل هو فورس أوفر لأرض أو. لنرى في الشاشة بريزمو عدة مشاهد من ظهور الساحرة الصيادة وكذلك أميرة العلكة والمساعد بيبرمان وكذلك سوزن. وأخيرا نرى فيونا وكيك ليقوم بريزمو باستدعائهم. ليقوم بريزمو بتحويل كيك من قطة عادية إلى قطة متكلمة ولها نفس قدرات جيك، وكذلك يرتدي لفيونا ثيابا تشبه فين تماما. بعدها يقوم بريزمو شيئا مثيرا للاهتمام، هو بأن سايمون لربما قد تمكن من إعادة الاتصال إليه مجددا. يظهر هذا الشعاع الأحمر وهو يشير إلى سايمون، يعني بأن بريزمو هو من كان يرسل ذلك الشعاع إلى ملك الجليد. يقوم بريزمو باستدعاء سايمون كذلك ويجعله يرتدي ثياب ملك الجليد. يتضح لنا بأن لهما معرفة من بعضهما. يقوم بريزمو يقول سايمون لم يستطع استعادة بيتي، لهذا قرر فعل ذلك بنفسه. تمسك كيك جهاز التحكم الخاص ببريزمو وتبدأ بالتغيير بين القنوات. لنرى ليمون جراب، لكن يوقف بريزمو كيك ليبدأ بالتعريف عن نفسه. لكن أثناء حديث بريزمو يظهر في ثانية كرتون فلاب جاك، ولا أحد يعرف السبب، لكن السبب الحقيقي وراء ظهور كرتون فلاب جاك هو أن مؤلف ذلك الكرتون نفسه يعمل على هذه السلسلة فيونا وكيك مع المؤلف وقت المغامرة. المهم بعدها يظهر فين وجيك، ذلك يخبرهم بأن ذلك كان يشعر بالملل. بعدها يظهر فين وجيك بعد ذلك يخبرهم بأنه كان يشعر بالملل، وحاول صناعة نسخة من فين وجيك لكنها كانت نسخة رديئة، وهو يقصد فيونا وكيك، وبأن لديهم مغامرات وأصدقاء، والمشكلة هو أن هذا غير قانوني وأن هذا يخالف قواعد عمل بريزمو. لذلك اضطر إلى إخفاء بعد فيونا وكيك، لكنه كان يرسل قصص فيونا وكيك إلى ذكريات ملك الجليد عن طريق ذلك الشعاع. لكن بعد فقدان سايمون قدرات ملك الجليد أو قدرة التاج، قد تم قطع الاتصال بسبب تشتت أفكار سايمون، ولكن يقاطع حديثهم تلك الشخصية التي ظهرت في بداية الحلقة، وهو يريد الدخول إلى غرفة الوقت لذلك يصنع بريزمو نسخة منه ويهرب مع فيونا وكيك وسايمون. وأخيرا نعرف اسم تلك الشخصية التي تدعى سكرايب، وبأن بريزمو قد تلقى إنذار بسبب تجاهله الأمر. الزر أزرار يسابق، وبعدها ينتقل بين المشهد إلى البقية ليخبرهم بريزمو بما أنه صنع بعدا لنفسه، فهذا يعتبر جريمة، وأن سكرايب إذا اكتشف الأمر سوف يقوم بإبلاغ مديره الخاص ببريزمو، والذي بدوره سوف يقوم بطرد بريزمو. وفي هذه الأثناء ينزل سكرايب خلفهم، ونرى في هذه اللحظة العديد من الأشياء السحرية مثل عمالقة الوقت. ويخبرهم بريزمو بأن بعد فيونا وكيك قام بإخفائه، ولا يمكن أن يكون جزءا من البعد الأنت فورس، وإلا سوف يأتي عن بقية الأبعاد السوء. لسوء الحظ ترفض فيونا وكيك العودة إلى بعدهم الخاص، ويقومان بالهرب من بريزمو. يكتشف سكرايب الأمر، ويستغل سكرايب الأمر ليخبر بريزمو بأنه الشيء الوحيد الذي كان يتمناه وبأن يصبح سيد الأمنيات، لكن بريزمو حصل عليه بدلا منه، وبأنها هذه فرصته ليصبح سيد الأمنيات. لكنه كل ما يحتاجه هو إثبات ما يفعله بريزمو. ليقوم بريزمو بحبسه في أحد الغرف. بعدها تعود فيونا وكيك ليعود سكرايب مجددا ويقوم بريزمو بتعطيله ليهربا فيونا وكيك وسايمون إلى أحد الحقول الدورة. وتنتهي الحلقة بسايمون الذي يقرر أخيرا بأنه يجب أن يصبح ملك الجليد مجددا. تستكمل باقي الأحداث في بعد المزرعة، ونحن نرى أشياء مجمدة. بعدها نرى عائلة الريفية تركب سيارة تجر أحصنة على رأسها كشافات. بعدها تقول الأم لابنها لا تبكي لكي لا يرانا الولد الجليدي، لكن بعدها يظهر فين الجليدي ويجمد العائلة. بعدها يعود بنا المشهد إلى أصدقائنا لنرى بعدها سايمون وهو يفكر ماذا سوف يحصل عندما سوف يرتدي تاجه، وبأنه سوف يحصل على قوة كبيرة، بأنه بعد فيونا وكيك سوف يعود سحريا. المهم بعدها تعجب فيونا بفكرته وتسأله عن كيفية العودة إلى عالمه، ويخبرهم بأنه سوف يعيدهم بنفس الطريقة التي أحضرهم بها إلى هذا العالم. لكن الآن يجب عليهم إيجاد التاج. ولكن الآن فجأة تسقط فيونا على الأرض مغشيا عليها، وتقول له كيك بأنها المرة الأولى التي يحدث فيها هذا. المهم يمر بعض من الوقت وتستيقظ فيونا لتجد سايمون يستكشف الريموت الذي حصل عليه من عند بريزمو. وأيضا عندما سقطت فيونا على الأرض قامت بقتل جوردان. بعدها يبدأ أصدقاؤنا في رحلتهم للبحث عن تاج ملك الجليد. يغير سايمون ملابسه مع أحد الفزاعات
موجودة في حقل الذرة. وفي طريقهم تستمر فيونا في البحث الأشياء من بين الركام مثل السكين ونظارات وحقيبة ودعامات حماية. ينتقل بنا المشهد وبعدها ونرى سكرايب وهو متواجد في غرفة بريزمو، لنرى بعدها أن سكرايب قد قام بالإمساك ببريزمو داخل مكعب صغير. يقول له بريزمو بأنه لا يمكن تشغيل التلفاز بدون جهاز التحكم الذي يوجد عند سايمون حاليا. ليرميه سكرايب في الحوض ويذهب إلى الشاشة، بعدها يعمل شقا في تلك الشاشة ويمسك بتلك المادة الزهرية اللون. لنعود لرفاقنا وهم يتجولون في سوق، ليلاحظ أحدهم أن كيك تستطيع الحديث. يسخر منه صديقه ويقول له أن الأمر مستحيل، ويخبره بأنه لا يوجد سحر منذ أيام رجل تاج الجليد. ليخبر سايمون كيك بأن تتصرف كقطة عادية كي لا تجلب الأنظار. ليسرع سايمون متوجها بعدها إلى مكتبة، وفي تلك الأثناء يحطم أحدهم الباب معه بعض من الكتب، يجرها في عربة متوجهة إلى مجموعة من الأشخاص لإحراقها. لنرى بعدها عصابة البرج التي رأيناها سابقا في وقت المغامرة. المهم تستمر العصابة في نشر خطاب عن بدء مراسم الجنازة التي سوف يقدمها حامل الأراضي الغربية. لتستمر مراسم الجنازة، وأن ذلك الشخص هو المدعو بأمير الحرب والذي مات في محاولته لاصطياد تمساح. يظهر الولد الصغير في تلك المكتبة سابقا وهو يحمل معه بعضا من الكتب. بعدها نعود إلى فيونا وهي تمسك أحدهم وتخبره عن أين يوجد تاج ملك الجليد. يسمعهم شخص في الخلفية يشبه إلى حد ما تشوزغوز، يخبرهم بأن ملك تاج الجليد لديه ويجب عليهم استبداله بشيء جيد. لتخرج فيونا هاتفها للاستبدال به، لكن يتضح أنه محتال لأنه أعطى لفيونا تاجا من الورق. بعدها تغضب فيونا وتقول له أعد هاتفي. يهددهم بمضرب مغروز عليه سكين وبعض من الأسلحة. تضربه كيك بقبضتها التي قامت بتضخيمها، لكن تجلب الأنظار الناس إليهم. ليراها أحد أفراد العصابة ويقول في نفسه يجب عليه نحصل على تلك القطة. يتبعهم بعدها في زقاق ضيق. بعدها يتقدم ذلك الضخم للقضاء عليه، لكن تتصدى إليه فيونا بضربة ضعيفة. بعدها يخرج ذلك الفتى سكينا تجاه فيونا، وفي تلك اللحظة يتدخل ذلك الولد ليرمي طوبة على رأس ذلك الضخم ليقفز بعدها ويأخذ السكين من بين يديه. يتدخل تلك الفتاة سابقا والتي هي بالمناسبة ابنة الزعيم واسمها ديستيني، لتخبر ذلك الولد بأن يرحل مع البقية منها. بعدها يغادر البقية ونعرف اسم الولد الذي اسمه جي، ويخبرهم بأن والده وجد تاج ملك الجليد سابق. يقول سايمون بأنه يجب عليه أن يلتقي به. لنرى بعدها فين من بعد المزرعة وهو أبو لأربعة أطفال، ونرى كذلك جيك وهو عجوز، ويطلب سايمون من فين البقاء هذه الليلة فقط. يعود من المشهد إلى أحد المكان الذي يخرج منها سكرايب من تلك البلورة، ويجد كذلك رداء سايمون ليذهب إلى ذلك السوق سابقا ويتنكر على شكل إنسان عادي، ويسأل نسخة جوز إذ رأى عجوزا معه فتاة وكذلك قطة سحرية. يطلب بعدها جوز مقابلة لكي يخبر، لكن يغضب سكرايب ويخيفه ويقول له ما رأيك أن أبدلك بروحي. يخاف بعدها ويخبره أين ذهبوا. لنعود إلى سايمون وهو على الطاولة طعام مجتمعا مع الجميع. ليأتي سايمون بذكر تاج ليفقد بعدها فين أعصابه. يخبره فيونا بأن يجب عليه أن يتأدب أمام أولاده، ويخبرهم بأن يجب عليهم المغادرة صباح في الليل وبينهم نائمون. يوقظهم جاي ويخبرهم بأن والده كان يرتدي التاج ذات مرة، ويخبرهم أين يوجد التاج. كانت تتلصص عليهم أخته الصغيرة وأصرت على الذهاب. حينها كان فين سهرانا أمام موقد من النار، ويتذكر ضحكاته الشريرة حينما كان يرتدي التاج. يسمع بعدها دقات الباب سكرايب، وأخبرهم بأنه يبحث عن بعض من أصدقائه. شك فيه فين وأخبره بأنه لا يوجد أحد سواه في المنزل غير أولاده، لكن سكرايب لاحظ طبعة أقدام كيك على رأس جاي، وبمجرد رحيل سكرايب ذهب فين مسرعا ليحذر البقية، ويتفاجأ بعدم وجود أحد سوى بوني التي يبدو أن جاي ألقى بها داخل القش، وأخبرته بكل شيء. ليخرج فين بعدها شيئا من الصندوق وينتهي المشهد. وهنا ليصل سايمون وجي والبقية إلى حفرة ويبدأون بالبحث عن التاج. ليصف سايمون بأن رائحة التاج شبيهة بالعشب. إذا اشتم بعدها كيك رائحة لتجد شيئا، ويتضح لنا أن تاج الجليد متفحم. سببه هو أن بريزمو جعل فين يدمر التاج السابق. ييأس سايمون والبقية وتخبرهم كيك بأن عليهم تجربة عالم آخر، ويتردد سايمون في فعل ذلك. تظهر بعدها ديستيني رفقة جي، ونعرف هنا أن سبب مساعدته لها سابقا هو أن هذان الأخيران رفيقان، وتسأله فيونا عن كيفية التعرف عن بعضه من بعض، ويجيب بأنه عندما عرف عن مكان تواجد التاج ذهب إلى هناك متمكنا بأنه يمكن أن يجد هناك شيئا رائع، ووجد جوهرات التاج والتي هددته بأن كل شيء قد يجده هنا فكله لديس. أعجب بها جي وأهداها تلك الجوهرة. لتبدأ ديستيني بالسؤال، ونكتشف بأن هذه الفتاة مريضة، والسبب هو جوهرة تاج ملك الجليد، ويخبره بأن عليها أن تخبر والدها. لتقول ديستيني الضعف ليس خيارا جيدا. يظهر بعدها والدها ويقول لها صحيح يا ابنة الخائنة، ثم يهاجمهم بكل ضعف. ليلاحظ بعدها والدها القلادة ديستيني
سايمون ويقتلعها من على رقبتها. يدرك سايمون أن تلك الجوهرة هي جوهرة ملك الجليد وهي سبب مرضها، ويقول والدها بعدها بأن هذا كله من تخطيط جي من البداية لجعلك ضعيفة، ويعطيها سكين ويخبرها بأن تقضي عليه. وفجأة يظهر فين من على حماره سبق ظهوره يواجههم فين. يبدأ القتال، وكذلك مددت كيك ذيلها لأخذ الجوهرة من القتال. ينتهي القتال بأفضلية لفين وجي وديستني، وكان على وشك شوي والد ديستني. يظهر بعدها سكرايب الذي قاتل فين قليلا قبل أن يسقطه على الأرض. بعدها يضع سايمون الجوهرة في جهاز التحكم ويوشك على الهرب، لكن يمسك سكرايب رجله وينتقل معهم. بعدها نعرف أين انتقلوا، إلى بعد مجمد. استمر بعدها المطاردة حيث فعليا يظهر أمير الجليد من هذا البعد ويجمد سكرايب، ويقول بأنه يعرف هنا بأمير الشتاء. تتمدد كيك وتأخذ من التاج وتحاول الهرب ليعيدها حراس ملك الشتاء. تخبره فيونا ملك الشتاء بأن كيك لم تقصد أي إساءة، وأخبرته بأنه بحاجة إلى التاج ليعود سايمون إلى طبيعته، وبأن عالمهم يعتمد على التاج. يوجه ملك الشتاء كلامه نحو سايمون بأنه يعرفه، ويقول بأنه يتفهمه لكن لا يستطيع إعطاؤه التاج، ويقول له بأنه سوف يجد حل. بعدها يرافقهم ملك الشتاء إلى مملكته الجليد. يسأل سايمون كيف استطاع السيطرة على قوة التاج وكيف بنى هذه المملكة المبهرة، ويجيبه ملك الشتاء بأنه قد كان مثله تماما بصيغة أغنية، لكن قوة إرادته المطلقة استطاعت بناء عالم الشتاء ساحرا. قال سايمون كيف فعلتها؟ من الصعب سيطرته على التاج. رد ملك الشتاء مكملا أغنيته أنه قهر تاج الجليد، ولربما سوف يري سايمون كيف فعل ذلك. ليذهب ملك الشتاء إلى عرشه لتسأله فيونا عن عندما سوف يعود إلى عالمه السحرية هل سوف تستطيع القتال، لأنها كانت سيئة في آخر قتال، وأنا أتفق معه في ذلك. المهم يخرج ملك الشتاء سيفا ويهديه لها، ويؤمر الحراس بمهاجمة فيونا. صد لهم فيونا بكل احترافية، ثم يسأل ملك الشتاء كيك عن إذ كانت تريد هدية كذلك، لتخبره بأنها تريد شحن هاتفها فقط. ثم يذهبون نحو المختبر ملك الشتاء، وبأنه يريد أن يعمل نسخة من تاجه وسوف يستغرق أسبوعا فقط. وأثناء ذلك أخبره بأن يعتبر مملكة الشتاء بيته. تلاحظ كيك مكانا أشبه بمملكة الحلوى، قائلة لنذهب لنتفقدها. يخبرها ملك الشتاء بأن ذلك المكان محظوظ. ثم تذهب كيك لتتجول في الرجاء لتلاحظ فتاة تشبه مارسلين، والتي هي إلى أن تصل إلى سكرايب المتجمد، وبدأت في السخرية منه. في مملكة الشتاء يهدي ملك الشتاء سايمون بدلته، ويتوجهون إلى المختبر. ثم يسأل سايمون عن إذ كانت بيسي موجودة في هذا العالم. يقول له ملك الشتاء بأنها ماتت منذ مدة بطريقة ساخرة، فيستغرب سايمون من أسلوبه هذا. فجأة نسمع صوت الإنذار، وكان هجوما من مملكة الحلوى، وهي تهاجم بغيمة زهرية اللون وشخصية الموت الأميرة العلكة، وهي الآن أميرة العلك. يحاول ملك الشتاء ردعها، لكن يستوعب بأن تاج ملك الجليد غير متواجد على رأسه. يحاول الذهاب إليه لكن توقفه ملكة الحلوى، ثم تهرب معه سايمون وملك الشتاء. تلحقه فيونا ومع البقية لنكتشف هذه المرة بأن ملكة الحلوى تريد الزواج من ملكة الشتاء، وهي الآن تفعل نفس تصرفات ملك الجليد وفي وقت المغامرة أو البعد الأصلي، وهي الآن تريد أن تلقي بهم داخل الخلاط. ثم تهزم فيونا كل من يوجد في مملكة الحلوى، تصل فتضربها ضربة تسقطها على الأرض. فتحرر فيونا ملك الشتاء، لكن يحدث شيء غير متوقع، بأن يعترف ملك الشتاء لفيونا بأنه يحبها. تلك اللحظة يزول تأثير التاج، ويفقد ملك الشتاء قوته، وتذوب مملكة الجليد كلها. وفي النهاية يموت ملك الشتاء ويتحول إلى هيكل عظمي، بعدها إلى رماد. وفجأة تعود ملكة الحلوى إلى شكلها الطبيعي التي نعرف بها أميرة العلكة، وهي تقول أخيرا أن اللعنة قد أزيلت من عليها. وحينها يفهم سايمون الأمر بأكمله، إذ كان ملك الشتاء قد ألقي تعويذة تنقل جنون التاج إلى ملكة الحلوى. تشكر أميرة العلكة فيونا، لكن فيونا في غاية الإحباط. ولكن فجأة يظهر سكرايب ويطاردهم، لكنهم ينتقلون إلى بعد آخر. إن نعرف أي بعد انتقلوا إليه، وهو يشبه إلى غيوم كلها شيء وردي اللون كأنه عالم أطفال. لنرى بعدها من الشخصيات المعروفة، وهي شخصيات صغيرة جدا مثل فين وجيك، لتشعر فيونا بالاستياء لأنها اضطرت إلى إيذاء كل أناس الحلوى هناك. ويخبرها سايمون بأنها قد قامت بالتخلص الناس من ملك الشتاء ذاك، وبأنه كان يجعل العالم في فوضى. وتنتهي الحلقة هنا.
تبدأ الحلقة السابعة. نرى فلاش باك في أحد الأبعاد الموازية لوقت المغامرة، حيث كانت هناك مارسيلين وهي طفلة وهي تهرب من مخلوقات الزومبي تلك، ومباشرة تنظر خلفها لتجد سايمون وعليه آثار العضة مصاص الدماء، وكذلك ليس معه التاج ملك الجليد، ويبدو لنا أنه مات بسبب مصاص الدماء. بعدها يظهر مشهد في نفس المكان لكنه في الحاضر، ونرى الجثة التي رأيناها قبل قليل. ينتقل بنا المشهد إلى فيونا وكيك وسايمون ليتضح لنا أن الريموت قد بدأ بإظهار الدخان، لربما قد تعطل بسبب كثرة الاستخدامات. بعدها تتحول كيك على شكل جسم إنسان وتحاول التخفيف عن فيونا عما حدث، حيث أن فيونا تشعر بالذنب وتلوم نفسها عما حدث لملك الشتاء. ذلك يأتي سايمون بعدها ليخبرهم بأن الجوهرة سوف ينخفض مفعولها، وبأن لديهم فرصة واحدة فقط لإيجاد التاج. ليظهر بعدها من العدم بعض مصاصي الدماء ويهاجم عليهم، لكن كيك قامت بإيقافهم بسهولة بقدراتها لسايمون. بعدها يبدأ سايمون بتحضير عود خشب بحكم أنه هو الوحيد القادر على القضاء على مصاص الدماء، لكن أثناء هذا أحد مصاصي الدماء يفلت من كيك وتضربه بخشبة على رأسه، لكن سرعان ما ينقلب الدور ويقوم بإسقاط فيونا حتى زادت كيك من حجمها وعضت رأس مصاص الدماء وخرج المزيد منهم، لكن أطلق عليهم شخص ما من العدم ذخيرة من المياه، وكان ذلك الشيء هو دبابة موجودة عليها خطوط حمراء تشبه المساعد بيبرمان. وبالفعل خرجت من تلك المركبة أميرة العلكة، ومن هذا البعد وأعجبت بمهارات كيك كذلك. بعدها سألت فيونا أميرة العلكة عن تاج الجليد وأخبرتها أن ملك مصاصي الدماء هو من يمتلك ذلك التاج، ويظهر بعدها مكان مشوك وهو عرش ملك مصاصي الدماء. ليظهر بعدها غاري ومارشين وهم راكبين حافلة. بعدها يدخلون إلى قصر وظهرت هناك لافتات مكتوب عليها حملة الدم الجمعية الخيرية. ينتقل بنا المشهد ونرى مارتن والساحرة الصيادة مع فيونا وكيك وسايمون وكذلك أميرة العلكة وهو يعد الطعام. لتبدأ أميرة العلكة بشرح خطتها بأن تقتحم ملجأ مصاصي الدماء، وكذلك وضحت بأنها سوف تستعمل القنابل الثوم التي ظهرت في أحد الحلقات في وقت المغامرة سابقا، وكذلك بدأت بالتحدث عن المدعوة بالسار. فجأة يظهر فين وقد خرج من حقيبة فيونا، حيث قام باللحاق بهم مثل هذا البعد ليعطي له مارتن القليل من الحساء، لكنه لا يتذكره كأنه لم يتزوج بأمه ولم ينجبه أساسا. لرب فين غير موجود في هذا البعد أو كان في هذا البعد فراشة أو من هذا القبيل. بعد ذلك ينتقل بنا المشهد إلى سكرايب وهو الآن في غرفة الوقت ويشاهد على التلفاز مصاص الدماء يمتص دماء أحدهم. بعدها تأتيه اتصال لكنه يتجاهله ليقول له بريزمو بأنك تضيع الوقت فقط بإيجاد فيونا وكيك، ويظهر بأن سكرايب قد جاءته فكرة وقد قرر الجلوس في الغرفة إلى أن يأتوا إليه بأنفسهم، لكن شعاع أزرق غريب ظهر وأخذ الشرير معه كأنه ينتقل آني. أخذ سكرايب وجعله يختفي. يظهر لنا في الشاشة ملك مصاص الدماء وهو يرتدي التاج ملك الجليد، وكذلك هو غير مجنون. لنعم مارشلين حيث أظهر لنا والدته وهي عكس ابنها الذي يعزف الجيتار في الشارع، إنها غنية. ليظهر لنا بعدها لقطة لبيلي الذي مات بسبب أنه لم يشاهد لنا بعدها لقطة لتستمر الأحداث وتمر أمامه تلك الدبابة ليخرج أمامها شخصين يطلبان المساعدة، لكن أميرة العلكة لم ترد ذلك، لكن فيونا ذهبت إليهم وقد ساعدها مارتن وكذلك تلك الساحرة، وبفضلها عرف بأنهم هذا الاثنين ليس إلا مصاص دماء، وقاموا بالهجوم عليهم. وقد خرجت أخشاب حادة من الأسفل للأرض وقد قامت بالمهاجمة تلك الدبابة. كانت فيونا على وشك أن تعض من قبل مصاص الدماء، لكن مارتن قام بمساعدتها. وقد ظهرت مارشلين، وبالمناسبة هي الشخصية المدعوة بالستار، وقد أصبحت شريرة في هذا البعد بسبب هو بأن سايمون مات قبل أن يلتقي بمارسيلين. لتقوم هي الأخيرة بسحب روح مارتن ليموت هذا الأخير، وأرادت القضاء على فيونا كذلك، لكن أنقذها كيك بعدها تنعت مارسيلين أميرة العلكة بالخاسرة وغضبت لسماعها ذلك، لكن بعدها تمسك أميرة العلكة سايمون تقول له ما هو سبب معرفتك اسم الستار الحقيقي والذي هو مارسيلين، وأجابها بأنه أتى من بعد آخر أو عالم آخر، وأن في ذلك البعد كانت مارسيلين طيبة وأنها هي ومارسيلين كانوا أعز الأصدقاء. وأجابت أميرة العلكة بأنها لم تكن لتفعل ذلك. بعدها ليعود بنا المشهد لغاري ومارشين وهو داخل القصر. بعدها نرى كيك والبقية وهم يصلون إلى مكان أخيرا وقد بدأوا بتوجيه القنابل هناك. ويبدأ لنا مارسيلين أصبحت شريرة جدا لدرجة أنها قتلت خادمها. رآها سايمون وقد حزن عليها برؤيتها بذلك الشكل، وأخبرته فيونا بأنها سبب شرها وبأنها لم تحظى بسايمون وفي هذا البعد. وكذلك فيونا تمسك الشيء يصبح شيئا عادي. صعدت أميرة العلكة علكة من يدها إلى تلك الساحرة الصيادة وبدأت بتفعيل العد التنازلي ليظهر لنا بعدها غرفة عرش ملك مصاص الدماء وأن الساحرة هناك. بعدها وجهت إليه سهم على رأسه تلك العلكة وقد انفجر كل تلك القنابل حيث مات الكثير من مصاص الدماء وخرج مصاص الدماء أي مع مارسيل وقد قضى على تلك الصيادة. لينتقل بنا المشهد إلى مارشين مع والدته حيث
حيث أرادت إدخاله مع عائلة الأعمال. وبعدها يعود بنا المشهد إلى فيونا والبقية، وقد بدأ العراك وأميرة العلكة ومارسين، حيث أخبر سايمون بأنه أب سيء. ونفس القضية تظهر لكاري، وهو يخبر والدة مارسين بأنها أم سيئة. ويبدأ العراك في الجهة الأخرى مع مارسين وأميرة العلكة، ويتضح لنا أن مارسين هي من قامت باقتلاع أحد أعين أميرة العلكة. كيك أرادت مهاجمة ملك مصاص الدماء من الخلف وأخذ التاج، لكن فيونا لم ترغب بذلك، وأخذت الريموت لتغير البعد بسرعة، وأمسكت كيك بالريموت. هي الأخيرة لينكسر الريموت بعدها ليرى ملك مصاص الدماء كيك، حيث أراد عضها، لكن يعمل الريموت وينتقلون إلى بعد آخر ليعود بنا المشهد لهذان الأخيران. ويخبرني حدسي أن هناك شيئا مريب سوف بعد قليل. وقد أمسك أمير العلكة يد مارشين لتبدأ المشاهد بينهم، إلى أن دخل إلى المصعد وبدأ في تبادل النظرات. شيت وات ذا هيل، شيت، لم أتوقع هذا حقا. وتنتهي الحلقة هنا. تبدأ الحلقة برؤية سايمون مع بيتي وهم يعبران النهر، وكذلك ظهر لنا أن سايمون وفيونا قد انتقلوا إلى بعد شبه جاف مليء بالهياكل العظمية. ولا زالت كيك غاضبة بسبب ما حدث في الحلقة القادمة، ويبدو بأن الريموت قد تعاطل، وبأنه لم تعد فرصة أخرى ليذهب إلى بعد. بعدها نرى في مشهد آخر عالما غريب على شكل ساعة رملية، ويوجد هناك سكرايب جالس على كرسي، وأتى شخص دائري يشبه الكرة يدعى أودبوغ ليعود إلى سايمون، حيث يذكر بيتي لفيونا وكيك كانت تمشي لوحدها إلى أن وجدت منزل شجرة في حالة يرثى لها وهو مدمر بالكامل. يكمل سايمون حديثه حول بيتي عندما التقوا لأول مرة في المكتبة، حيث كان يقدم عرضا حول شيء سحري ممتنا بأنه سوف يجدها، لكن لا أحد كان متفاعلا مع الأمر غيرها. وأن أقصد هنا بيتي التي بدت معجبة به. وأكمل سايمون حيث أراد إيجاد الكتاب لإنكاردن، لكن الجماهير سخروا منه وغادروا القاعة إلى بيتي. بقيت هناك وذهبت إليه وطلبت منه توقيع أحد أعماله، طلب منه الذهاب معها في رحلة استكشافية ووافقت على ذلك. بعدها نعود إلى سايمون وفيونا وهم يسمعان صراخ كيك يأتي من منزل الشجرة. أسرعت فيونا ووجدتها خائفة من شيء تحت الطاولة، والذي هو بيمو، حيث رآه سأله سايمون عن ما كان هذا العالم يحتوي على تاج ملك الجليد، وأجابه بنعم، وأجابه بأنه موجود في مملكة الجليد. وعودة إلى الشرير الأحمر، حيث كان يوبخه ذلك الشخص وأخبره الشرير عما فعله بريزمو، لكن لم يصدقه وأخبره بالابتعاد عنه. واتضح لنا أن ذلك الشخص هو مديره في العمل. وأراد سكرايب الاتصال بالزعماء الأعلى، لكن خطف الزعيم منه جهاز الاتصال وفتته بالكامل قائلا له كن فقط رائع. في البعد الآخر وبتلك الصحراء القحيلة يظهر لنا مكان وهو يشبه البيوت التي تكون في القطب المتجمد، ونرى كذلك بيمو رفقة البقية، وكذلك أشار لصديقه الذي هو جيري يوجد في هذا المكان ليكمل طريقهم. ويكمل سايمون قصته لفيونا حيث ذهب في رحلة استكشافية، وأخيرا قد وصلوا إلى ذلك المكان مملكة الجليد. وبالمناسبة لا أرى أي جليد. وكيك وجدت بعضا من الأشرطة المصورة فشغلها بيمو، أحدها مكتوب عليها أوقات جيدة التي كان يصورها ملك الجليد عندما كان كل شيء على طبيعته. نادت فيونا سايمون لمشاهدته، لكنه بدا حرجا من الأمر. بعدها بدأت تظهر مقاطع مختلفة له وهو يقوم بأمور غريبة، ويقول ملك الجليد أنه قد وضع تاجه في أحد من هذه الطبول. ويبدو أن فيونا لم تحب عما كان عليه سايمون، ورأى بيمو ريموت خربا وأخبرهم بأن أميرة العلكة يمكنها إصلاحه، وانطلقوا إليها. هناك يظهر ذلك الطبل الذي ظهر في ذلك الشريط. ليكمل سايمون قصته لفيونا بأنه قد وجد كتاب دليل الأبطال بمساعدة من بيتي، وقد حظى بإعجاب الكثيرين. بعدها نرى فيونا والبقية يصلون إلى مملكة الحلوى وتبدو مهجورة بالكامل. بيمو أن كل كان هياكل عظمية. بعدها جاء صديقه الذي يدعى جيري وقد أخذ الريموت لأجل إصلاحه، لكن كيك يغضب ويبدأ بتدمير المكان. وانهارت فيونا بالبكاء، وأكمل لها سايمون قصته حيث كان سايمون في المكتبة وفتح الكتاب التي كانت تقرأه بيتي، وجدت رسالة مكتوب بها أن بيتي تريد الرحيل وتركت عنوان منزلها. فبعدها اتجه سايمون مسرعا نحو منزلها لإيقافها، ووجدها تنتظر الحافلة وقد وصل. بالفعل أرادت الذهاب، وقد أمسك يدها وعنقها وقال لها بأنه يحتاجها. وأحبت فيونا قصته في سايمون مع بيتي، وكذلك بيمو. فتح بيمو جسمه وأربط الريموت مع نفسه، وبدأ بإشعال ضوء قوي إلى أن انفجر بيمو في مشهد حزين للغاية. وأمسكته كيك فتحول إلى ساعة عادية، وهي نفس الساعة التي ظهرت في بداية الحلقة الأولى. وقد كانت هذه نهاية بيمو الحزينة، وأظن أنها النهاية لآخر شخص متبقي في ذلك العالم، ما عدا جيري الذي يتحدث عنه بيمو في البداية. وظهر في المشهد الرومانسي لسايمون وبيتي، وهذه كانت قصة تعارف سايمون وبيتي. ليذهب فيونا وكيك وسايمون متجهين لذلك المكان المتواجد به جيري، وقد كان ذلك المكان مليئا بالهياكل العظمية. واتضح لنا أن جيري هو الليتش، وقد قام بتنويهم بقوته
وعودة إلى سكرايب مع رئيسه، حيث قام هذا الأخير بإلقاء خطاب عن إرادته في إكمال عمله، لكن الزعيم أراد تدميره مرة أخرى، فنزل عليهم هاتف يتصل توجد عليه نجمتان وكذلك جناحين، واحد بالأبيض وواحد بالأحمر، لربما يشيران إلى الخير والشر. لنعود إلى الليتش، حيث كان سوف يدمر سايمون، لكن يظهر لنا أن الليتش هو ملك البحيرة مكتئب. وهنا نعرف سبب ما حدث للجميع هو بأن الليتش في هذا البعد قام بالوصول لما أراد تدمير الحياة بكل أنواعها وأشكالها في هذا البعد. كذلك تظهر فيونا تاج ملك الجلي، واتضح لنا أنها وجدتها في ذلك الطبل سابقا، وكانت تحمله معها طيلة في هذا الوقت لم ترد إعطاءه لسايمون خشية عليه العودة إلى ذلك الشخص المجنون، لكن سايمون أقنعها وربط نفسه بالليتش، وقد قام ببدء الطقوس إلى أن فتح بوابة خلف رأسه وقفز فيها كل من فيونا وكيك، ويظهر بعدها شرير سكرايب خلف سايمون وأراد القضاء عليه. بعدها أراد سايمون وضع التاج لكن فتحت بوابة حمراء اللون تشبه تلك البوابة التي يخرج منها جولب، وظهر مجسم أحمر يشبه جولب في أعين الليتش، وتنتهي الحلقة هنا. تبدأ الحلقة ونحن نرى ما حدث بعد دخول فيونا وكيك في رأس سايمون وانتقلوا إلى عالمهم، لذا صار الآن سحريان، وقرروا بعدها العودة للمنزل أن يشتروا بعضا من الكعك من جاري. لكن عندما يذهبون إلى المحل الحلوى يتفاجأون بأن جاري تحول إلى علكة كبيرة، وأيضا مارشيلين تحول إلى مصاص دماء قبيح. بعدما قامت فيونا وكيك الهروب إلى منزلها وجدت سايمون في الثلاجة متحول إلى وحش مرعب، لكن يتضح بعد ذلك أن مجرد حلم لفيونا وكيك، وحلمهما نفس الحلم. بعد كل هذا تقول فيونا لكيك بأنها تشعر أن عالمهم سوف يكون سحريا في أقرب فترة ممكنة، لأن سايمون سوف يقوم بوضع تاج وسوف يتغير كل شيء. في الطريق تقابل فيونا جاري ومارشيلين وتخبرهم فيونا بأنهم خرجوا من عقل رجل عجوز يدعى سايمون وهو في بعد آخر عن عالمنا، لكن جاري ومارشيلين لا يصدقانها، إلى أن تخرج كيك وتقوم بالصراخ في وجههما. لنرى بعدها سايمون وهو متواجد في مكان أو فراغ المكان الذي يتواجد به جولب. لنرى على جانبه الليتش وهو يعبد جولب، يقول له الليتش: لماذا جعلتني كذلك يا جولب؟ لقد قمت بكل شيء حتى بأنني في البعد الخاص بي قضيت على أشكال الحياة كلها. لكن يقوم سايمون بسؤال الليتش: ماذا فعلت بتلك التعويذة وما هذا المكان؟ يقول الليتش لسايمون: أنت لا تفهم أي شيء. وبعدها يتضايق الليتش بعدم رد جولب عليه ويقوم بضرب الأرض بيده، ويتضايق جولب ويقوم بمشهد مرعب جدا. يظهر جولب من الحلقة الأخيرة في وسط المغامرة إلى الحلقة الأخيرة من فيونا وكيك. يرى الليتش جولب وسايمون، فيقوم جولب بإمساك بالليتش وتفتيته بالكامل إلى قطع صغيرة وتحويله إلى قطع مكعب وهي التي تدور حوله. يقترب سايمون هو الأخير من جولب ويحاول أن يتحدث مع بيتي، يقوم بمشاركة بما يشعر به اتجاهها وبأنه يريد رؤيتها مرة أخرى، ويخبر سايمون بيتي بأنه يفعل كل ذلك من أجلها وبأنه فشل في ذلك وقد أصبحت حياته بلا أي قيمة. لكن في النهاية يعتذر سايمون لبيتي وبأنه سوف يضع التاج، لأن هناك فيونا وكيك يحتاجون إلى مساعدته، لأنهم يستحقون فرصة ثانية. فيونا وكيك طيبون للغاية. يقترب سايمون التاج من رأسه، بعدها ينجح سكرايب في الوصول إلى بعد جولب، وبعدها يرى جولب ويصدم ويخاف بطريقة غريبة. بعدها يذهب إلى سايمون يقوم برفع سلاحه عليه، لكن قبل أن يقوم بضربه سايمون يقوم جولب بتفتيته إلى صراصير صغيرة ليحاول سكرايب إيقاف سايمون مرة أخرى، ويقوم مرة أخرى جولب بتفتيته إلى أن تقوم أحد الحشرات بسكرايب بالدخول إلى رأس سايمون التي لا تزال مفتوحة تحت التاج. بعدها نعود إلى كيك وهي سؤال مارشيلين وجاري إذ كان سوف يصبحان معا بعدما سوف يتحول البعد الخاص بهما، ولكن نعرف هنا لا تزال كيك تخيف جاري ومارشيلين، ولكن تعترف لهما فيونا بأن من الممكن بأنهم لا يتذكرين بعد تحول عالمهم. ليقول جاري بأن تتكلم مع سايمون وبأن يجعل جاري ومارشيلين بأن يبقوا مع بعض بعدما يتحول عالمهم إلى سحريا. بعدما ترى فيونا وكيك من تحت تلك العلبة ثلج سكرايب يخرج من هيئة حشرة لتقوم كيك بإدهاسه وتضعه في ثلاجة مرة أخرى، لكن تخرج حشرة أخرى، لكن فيونا تنجح بإمساك بهم وحبسهم مرة أخرى في تلك الثلاجة الصغيرة. لتقول فيونا إذ تمكن سكرايب بتجمع مرة أخرى سوف يقضي على عالمهم، وبعدها تصرخ فيونا وكيك من الإحباط. لتقترح فيونا بأن تتصل بسايمون وبأن فيونا قد قامت بإعطاء هاتفها لسايمون كتذكار لصداقتهما، ونرى بعدها بأن فيونا تتصل بسايمون قبل أن يضع التاج، لكن سايمون لا يستطيع أن يرد عليها في الوقت الحالي. وبعدما يخرج الكل إلى الخارج وينتظر أن تحول عالمهم إلى بعد سحري، لكن يأتي ذلك الشخص المدعو بأليس ويجن جنونه بأنه يرى تلك الحشرة المسجونة في تلك الزجاجة ليقرر تحريرهم بالكامل. وبعدما يقوم بتحريرهم بالكامل تقوم تلك الحشرات بالتجمع ويرجع سكرايب مرة أخرى، وهنا تنتهي الحلقة التاسعة.
الحلقة العاشرة. تبدأ الحلقة ليظهر في بدايتها شيرمي وبيت لكنهم لا يلعبون دورا مهما في الحلقة، وبعدما تحرر سكراب ليقول لفيونا وكيك بأن خطتهم القادمة هي إبادتهم بالكامل، ويقوم بتوبيخ فيونا وكيك بعلاقة العوالم التي زاروها والتي تسبب في مماتها، لكن تتحول كيك إلى وحش ضخم ويكون معها كريستالات الاتصال الخاص بسكرايب، ليقول لها سكرايب بأن تلك الكريستالة خطيرة جدا وتسخر كيك منه. يبدأ في ملاحقتها لتتعب فيونا من الركض، ويحاول جاري وتلك ثانية إيقاف سكرايب، لكن يقوم سكرايب بضربهم جميعا ويستعيد جوهرته ويستعيد لمهاجمتهم، لكن يفكر سكرايب بدلا من أن يقضي عليهم سوف يقوم بالقضاء على عالمهم، ويبدأ في تلك الأداة التي معه في تدمير المكان، لكن كيك تقوم بتضخيم نفسها وتهاجمه وتضرب سكرايب بقدمها في الحائط. يقوم سكرايب هو الأخير بضرب كيك وجعلها تتألم، ويحاول جاري إيقافهم سكرايب عن طريق رمي الحلوى الخاص به عليه، ويقوم مارشين بالعزف على الجيتار الخاص به، لكن سكرايب يشتئز من الأمر من مارشين. يقوم سكرايب بضربهم جميعا ويركلهم إلى الخلف، لتقوم فيونا هي الأخيرة بالبكاء على قطتها كيك وعلى جاري ومارشين، وتذكر بأنها السبب في كل شيء. بعدما يأتي مشهد سايمون وهو يعتذر لبيتي بسبب أنها سمحته ووقفت بجانبه بعد كل ذلك الجهد، ويتذكر سايمون ذلك اليوم عندما كانت بيتي تريد الذهاب، لكن فجأة يأتي إشعار لسايمون على الهاتف ويرى بأن هناك مكالمة من فيونا، وبعدما يتصل سايمون بفيونا تقول له فيونا بأن سكرايب قام بالقضاء على كل شيء في بعدها. يقول لها سايمون بأنه يستعد لارتداء التاج، لكن فيونا تحت سايمون تحث سايمون على ارتداء التاج لأنها لا تريد تغيير أي شيء في بعدها، وبأنها قررت بأن هذا العالم التي تريد تقاتل من أجله ولن تستسلم. ولكن بعدما انتهت المكالمة قام سايمون بإمساك التاج والصراخ وكالمجنون، وقال لبيتي بأنه لم يريد أن يتحمل كل تلك المسؤولية، لكن فجأة يبدأ سايمون في السعال ويخرج تلك الوردة من فمه في هذا المشهد التي تحتضر، لكن تفتح بوابة وتخرج يد سايمون ويعطي تلك الوردة لفيونا، وتتذكر فيونا أن تلك الوردة هي نفس الوردة التي كانت في الحلقة الأولى والتي تمنت أمنيتها بها، لتقوم فيونا بالوقوف على شاحنة وتقوم بنفخ في تلك الوردة ويحدث انفجار كبير بسايمون، ولكن فجأة تقوم بيتي بإمساك بسايمون وضربه بيدها، ومع كل خطوة يخطوها سايمون يرى بعد الذي زاره، وبعدها يتذكر سايمون عندما كانت بيتي مستعدة للسفر ويقوم بالتكلم معها وبأنه يحبها، ولكن هنا يقول لها سايمون إلى أين أنت ذاهبة يا بيتي، ولكن فجأة تنقلب اسم الشاحنة إلى لغة كورية وتتحول بيتي إلى غولب وتغادر، وفجأة يستيقظ سايمون في أرض أو. يقوم بريزمو بتحرير نفسه وفتح التلفاز ليرى بعد فيونا وكيك، وبأن بعد فيونا وكيك أصبح مرتبطا بالأبعاد الحقيقية، ويتفاجأ بريزمو من ذلك ويفرح، ونرى هنا بأن سكرايب هنا لا يستطيع القضاء على فيونا ورئيسه يأمره بالانسحاب، وأن البعد الخاص بهم قد صار مرتبطا بباقي الأبعاد الحقيقية، ولكن سكرايب يتضايق من فيونا عندما تأتي لتواسيه ويحاول الهجوم عليها، وكيك تأتي حتى يأتي فين الصغير وابنه فين من بعد المزرعة وديستيني ويقوم بدهسه سكرايب بتلك الدبابة التي ظهرت سابقا، لتتناول فيونا تفاحة وتصبح كبيرة وتمسك مطرقة كبيرة وتقوم بالقضاء على سكرايب، وهنا يتم إنقاذ بعد فيونا وكيك وتنتهي الحلقة العاشرة، ونرى بعدها سكرايب يصبح مساعدا لبريزمو، وبعد فيونا كيك يعود إلى طبيعته مرة أخرى، وسايمون يتعالج على والدة فين الآلية مينيرفا، وهكذا انتهت سلسلة فيونا وكيك كاملة. وعلمنا أن المكعبات التي تدور على رأس جولد إلا هي مجرد ليتش، عندما ينتهي ليتش من مهمته في أحد الأبعاد يتحول إلى مكعب يدور حول جولد. المهم هنا تنتهي حلقتنا اليوم، أتمنى أن الفيديو نال إعجابكم ونراكم في فيديو آخر إن شاء الله.